هحكي لكم حكايه الناس اللي عندها عادات معينه مش قادره تبطلها ونفسها تكسب عادات جديده مش عارفه تكسبها ازاي. نفسك تبطل تدخين مثلا، نفسك تلعب رياضه، نفسك تقرا كل يوم 10 دقائق، نفسك تبطل تفر الفيسبوك كل يوم اول ما تصحى من النوم لحد ما بيروح منك ربع ساعه وتضطر تنزل شغلك متاخر وتجري حوالين نفسك. كتاب قوه العادات لتشارلز دويج. صاحبنا احمد وحيد بعت لي كتاب اسمه قوة العادات. حبيبي عم احمد، كتاب بيعالج مشكلة الناس اللي عندها عادة معينة ومش عارف يبطلها، او الناس اللي بتحاول تستدعي عادات جديدة وبتحاول تواظب عليها، زي فكرة انهم يلعبوا رياضة او يقروا كل يوم 10 دقايق او ينزل يتمشى، او الناس اللي نفسها تبطل سجاير، او الناس اللي نفسها تبطل اكل من الشارع، او رمرمه مروح البيت يتغدى لكن كل ما بيقف يستنى الميكروباص قدام الفرن لازم يمد ايده ويروح يشتري حاجه من الفرن ياكلها وهو واقف. ما انت مروح تتغدى. هو اتعود يعملها كل يوم. اتعودت كل يوم توصل الشغل تشرب سيجاره مع فنجان القهوه، مش قادر تبطل كوبايه الشاي مع السيجاره اللي بتشربهم بعد اكله متينه. كتاب قوه العادات بيبتدي يقول لك ايه هي العاده وازاي بتتكون، بيخليك تعرف قد ايه قوه العاده من لوب او حلقه بتدور جواها، مؤثر بيأثر عليك فبيخليك توصل الشغل تولع سيجاره مع فنجان القهوه. ودي الطريقه اللي انت بتتبعها عشان تشرب السيجاره بتاعتك. فلو انت منعت فنجان القهوه مثلا ممكن تلاقي نفسك ما بتشربش السيجاره. لو بطلت تقف في البلكونه بتاعه المكتب ممكن فعلا تلاقي نفسك مش هتشرب السيجاره دي. والمكافاه الراحه النفسيه اول ما بتشرب السيجاره وفنجان القهوه. ولو ما عملتش كده ممكن تلاقي نفسك طول اليوم ما انتش عارف تشتغل. الكتاب كمان بيطرح فكره ازاي تكسر الحلقه دي او اللوب دي عشان تقدر تبطل عاده معينه انت بتعملها. مخ البني ادم فيه جزء صغير هو اللي بيقرر يحتفظ بطريقه معينه لاداء حاجه معينه يخليك تعملها كل يوم علشان يوفر على نفسه طاقه، فبيخليك تعمل الحاجه دي كل يوم بنفس الطريقه في نفس الوقت في نفس المكان. الكتاب كمان بيديك خطوات وامثله حقيقيه لناس في نفس مكانك ازاي يكسبوا عادات جديده يلتزموا بيها، عملوا ايه عشان يقدر كل يوم يقرا 10 دقائق في كتاب. وبالنسبه للناس اللي بتشتغل في الماركتينج والتسويق اللي عندها منتج معين فالكتاب ده مهم جدا، لانه بيقول لك انه العاده مش شرط بني ادم واحد هو اللي يعملها، ده ممكن مجموعه من البشر، مجموعه من الناس، كوميونتي معينه بيتفقوا على عاده معينه يعملوها بشكل متكرر بنفس الطريقه. ده بيخلي الناس اللي بتشتغل في التسويق او عنده محل او عنده بيج على السوشيال ميديا يتحكم في الناس، بيخليهم يشتغلوا لمصلحته ومصلحة المنتج بتاعه، او انهم يتفرجوا على الحاجة بتاعته. ازاي يجبرهم على ده من غير ما يحسوا؟ عن طريق استغلاله لقوة العادات، انه يخلق للناس دي لوب معينة يبتدوا يلفوا جواها. كتاب قوة العادات كتاب مهم قوي، قديم وناس كتيرة جدا اتكلمت عنه بس ناس كتيرة جدا لسه ما قريتوش.